السلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. عندي شحال هذا ما بارطاجيتش معاكم les vidéos، الله غالب عندي ظروف هكا ما خلونيش يعني باش نبقى ديما نحط لكم. اليوم درت هذا الفيديو ما كنت ناوية باش نحطه صراحة، صورته هكذا عادي، قلت وعلاش لا ما نبارطاجيهش معاكم. رحنا جوزنا ال week-end في هذه البلاصة الشابة الهايله اللي نتمنى اي واحد يجي ليها، في واحد الجزيرة هنايا في اسطنبول. يعني جاز نهار رائع بزاف هايل. مشكلتي الوحيدة اللي كانت عندي هي ذراري، الله يبارك، ربي يحفظهم ان شاء الله. يعني كان صعيب الحال، عسي وجري وبدلي ورضعي، mais à part ça كل شيء كان هايل والحمد لله. كما قلت لكم البلاصة هذه جاية في واحد الجزيرة هنايا في اسطنبول، جزيرة من الجزر السبعة، ما فيهاش بزاف، bon فيها الناس ماشي ما فيهاش، بصح ماشي معروفة بزاف، يعني يعرفوها بزاف بزاف مالين هذيك المنطقة والاتراك واصدقائهم، يعني هكا ماشي زعما اي واحد يعرفها هذه البلاصة. احنا عرفناها عن طريق صديق العائلة، يعني واحد الاصدقاء هكا اتراك هما اللي وراوها لنا. البحر كان بزاف هايل ونقي وفيه الرمل، انا نحب البحر تاع الرمل. الشمس كانت ماشي قوية بزاف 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 وماشي البرد، يعني البحر في الاول كان شوية بارد ومن بعد دفا. شوفوا المنطقة شحال شابه، تشوفوا فيها هكا هادو اليخت بزاف يدوروا فيهم، تشوفوا فيها كما راه يبان لكم من الجهة اللي من هيه كما نقولوا حنا المدينة. انا هنا راني نصور لكم من ال bateau بعد ما عمنا وكملنا وخلص النهار. انا راهو قريب المغرب، رانا راجعين للدار، طلعنا في ال bateau رانا نستناو فيه برك باش يديماري، déjà راهو ديمارا. هنايا شوفوا الفوق غابه والتحت كاينه كشغل شواطئ هكا محروسه وشنو، ماشي باطل برك، هذا هو يعني privé. شوفوا هذا الشاطئ الثاني، احنا كنا في الشاطئ اللي موراه الاول، وهذا الشاطئ الثاني من بعده جايب واحد 2 كيلومتر ولا 3 من بعد اللي كنا فيه حنايا. يعني تقريبا في هذا الشاطئ، في هذا الشط كامل هكا كاين واحد 4 ولا 5، تروحوا وين تحبوا على حسب. احنا رحنا لهنا. كيفاش جينا لهاد البلاصة؟ جينا في المترو، من بعد ركبنا واحد ال bateau، من بعد كي هبطنا هذيك الباخرة كانت كاينه باخره واحدة اخرى تديك direct لهذا الشاطئ، على خاطر راني قلت لكم privé، يعني ما تقدروش تروحوا ليه بطريقة واحدة اخرى غير اذا داكم صاحب الشاطئ هذا. شوفوا شحال كان شباب البحر، كان هايل هايل هايل. عجبني هذا الشاطئ الاصفر، قررت باش المرة الجاية ان شاء الله نعاود نجي لهذا، بزاف يبان شباب. وشوفوا ما فيش بزاف الغاشي حاله، يعني تلقاو بلايص ما كاش فيه تمرميده، وكاين كامل المرافق، حتى البحر اللي كنا فيه كامل المرافق، يعني فيه les sanitaires، فيه الدوش، فيه les salles وين ياك c'est des chambres باش تبدلوا حوايجكم تاع السباحة وكي تعودوا رايحين، فيه كلش، فيه وين تاكلوا وين تشربوا، فيه غابه كما كنتوا تشوفوا هنايا معمر بالغابات، ما تحبوا تريحوا في البحر، تحبوا تطلعوا تريحوا في الجردة هذيك الغابة. حنا كي عمنا وكملنا طلعنا لهذيك الغابة، ريحنا شوية وتصورنا وقصرنا وشربنا هكا des jus ولا تاكلوا les glaces ولا. المهم شوفوا الناس هنايا في الغابة، يعني اللي يحب يعوم راه لتحت، واللي يحب هكا ضليله ومناظر طبيعية يجي الفوق هنايا. روعه روعه روعه، يعني منطقة بزاف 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 هايلة، نتمنى كامل تزوروها كما قلت لكم. هضرت بزاف، استناو نتنفس شوية. شوفوا شحال شباب هذاك القصر، هذاك القصر هايل عجبني بزاف بزاف، بقيت غير نشوف فيه، جاي هكا على راس الجبل، على راس هذيك الغابة، هايل. كاين بزاف ديار جايين هكا تشوفوهم نتوما يبانوا isolés، يبانوا وحدهم هكا في السما، mais عندهم المدينة، يسما كي تهبطوا راح يصيروا كلش قدامهم. شوفوا السفينات والبواخر، وكاين بزاف بزاف بزاف. شوفوا هذه هنايا راها arrêt، هذاك اللي راهو ليها arrêt تاع bateau ثانيك منطقة واحدة اخرى ما على باليش واسمها، je pense هذاك الشاطئ الاصفر يحبسوا له في هذاك ال bateau اللي كنا فيه. شوفوا هنايا الصيادين كيفاش راهم يصيدوا حاله. البحر يبري هايل شباب. هاي ليك هنايا كيما قلت لكم، هذا ثاني arrêt تاع ال bateau هنايا. هنا حبسنا هنايا باش طلعوا ناس واحد اخرين وكاين اللي هبطوا هنا. je pense رانا وصلنا ثاني هنايا. oui هنايا رانا وصلنا حنا للمحطه وين نهبطوا. هذاك قلت لكم شوية هنايا في هذه الجزيرة هبطنا وشفنا اللي يخدموهم تاع الباص. شوفوا الالوان شحال شابه. خدموا بزاف هما كما يقولوا حرفية يدوية، هادو كامل مخدومين باليد. هادو منسوجين بالصوف. هنا كاين كلش في الجزيرة، كاين كلش. يعني هنا هبطنا في الأول ومن بعد هذاك ال bateau اللي حطنا دركا يعني جبنا برك من الجزيرة لهاد العالم. كلشي لكم كاين هنا، تقدروا تجيبوا معاكم. الشاطئ هذا اللي كنا فيه يعني تدوش تحبوا الماكلة، ماشي كيما واحد اخرين كاين اللي كنا نروحوا ليهم لازم تشرو من عندهم الماكلة، ممنوع تدخلوا اي حاجة تنتكل. بصح هذاك لا دينا كلش من الدار، كنت وجدت من قبل. درت واش درت les coca، درت اسمها macédoine، درت salade de fruits، درت هكا واحد les mini tacos خدمتهم في الدار وجدتهم. العقدة هذيك تاع الدجاج وكاع خدمتها في الليل وجدتها تبلتها وكل شيء. وجدت في الليل ثاني البطاطا قشرتها وقطعتها وخليتها في الماء. الصباح نضت بكري، نضت مع 5:30 هكاك تاع الصباح. وجدت لازم نوض مع ذراري راكو عارفين. نضت وجدت الحالة، وجدت طيبت هذيك البطاطا وهذاك الدجاج طيبته، الخبز كنت تاع les tacos شريته واجد، الكوكا شعلت عليها باش ندوها جديدة ما حبيتش نطيبها في الليل. وخفيف ظريف درت هذوك les mini tacos. والله ما صورت لكم، كنت حابة نصور لكم الروتين بصح الله غالب، مرة اخرى ان شاء الله نوري لكم شدوا معاكم للبحر. هنايا c'est bon خلاص، هذا ال bateau اللي ركبناه باش نروحو directement للمترو باش نروحو للدار. شوفوا شحال حاله غروب الشمس، روعه روعه روعه، منظر بزاف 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 شباب هكا. مهم كانت هذه هي la journée اللي فوتها انا والعائلة تاعي في week-end من les week-ends تاع الصيف. نتمنى لكم ان شاء الله كامل صيف ممتع وعطله ممتعة، اللي راح بصحته واللي ما راحش ان شاء الله ربي يكتب له ويروح يحوس في اي بلاصة ينحي على خاطره. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله، والى اللقاء.